سلام سلام حبيباتي، واش راكم معكم ولا ان شاء الله كامل تكونوا ملاح البنات. راكي حيره واش ديري مملحه. اليوم جبت لكم واحد لي كوني بزاف بنات البنات بواحد عجينه بزاف خفيفه يخرجوا روعه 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 البنات. هاهم ليك البنات. ولا عجبتكم الوصفه حبيباتي تبعوا معايا الفيديو تعرفوا مراحل تحضير الوصفه وفرجه ممتعه. ما تنسوش البنات صلوا على النبي. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا صلى الله عليه وسلم. نبدأ بسم الله. هنا البنات في الريسيبيون عندي كاس حليب دافي. هذه الكميه تخرج لكم حوالي 22 حبة هكذاك. ملعقة سكر. درت ملعقة خميرة فورية اللي هي خميرة تاع الخبز. ومن بعد خلطوا كامل المقادير مع بعض هكذا غير بالشوكة. ومن بعد تخلوهم يريحوا واحد ل5 دقائق. من بعد تعاودوا تكملوا وديروا فارينة. تحب ديماري ديريكت ديماري ديريكت. انا دوكا نخليها تريح واحد 5 مينوت. ومن بعد نكمل ندير الفارينة وكامل المقادير المتبقيه. يليك بعد ما خليتها 5 دقائق دركا درت لها ربع كاس زيت. ربع كاس زيت البنات. وندير الفارينة حتى تولي العجينه طريه. نحبس ملعقه خل. الخل نستعمله كمحسن للعجائن. ودرت الفارينة حتى تولي العجينه طريه. نحبسه ومن بعد البنات تخلوها تخمر. ومن بعد تكملوا الكيفيه ديالكم. عبالكم تقدروا ديروهم يشدوا لكم حتى يومين. كما انا درتهم عمرتهم 2 مرات. عمرت في نهار وزدت غدوه من ذاك زدت عمرت الكميه المتبقيه. هنا البنات نسيت الملح. هذا وين درته. درت نصف ملعقه ملح 3 ملعقه حليب باش هذاك الملح يذوب. وراني ندير في هذاك الملح في العجينه. الملح ديروه في الاخير بصح ماشي حتى تعجنوها. بعد ما خمرت لي هاي ليك. شوفوا كيفاش خمرت لي حتى فاضت. ومن بعد البنات نبداو وكان نبداو نفتحوا فيها. شوفوا اني نفتح فيها هكذا. فتحوها ما رقيقه ما خشينه. تكونوا وجدتوا ديكورني ديالكم وجدوهم باش نديرو فيهم ديريكت. وتكونوا شحالتوا الفرن ديالكم على درجه حراره 180 درجه باسكو غير نكملوهم ونطيبوهم ما نخليهمش يخمروا. ومن بعد انا سقمتهم كامل هكا باش ولاو لي على شكل هكذا مستطيل. ومن بعد البنات تبداو ديروا شرائط هكذا. ديروا شرائط كما راكم تشوفوا. ديروا شرائط ما ديروهم في الام. والعمليه بزاف سهله. هادو لي كوني بزاف ساهلين تحضريهم هكذا. درتهم شرائط. كاين اللي يديرهم تحضيرات رمضان بصح انا ما درتهمش كتحضيرات. نحبهم يكونوا جدد. ومن بعد هنا جبت هذا الكورني هاوليك. وتبداي ديريه هكذا. شوفوا ديري في الاخير هكذا تقميها مع التالي شو تغلقيها. ومن بعد بداي ديري هكا هكذا حتى تلحقي ما تلحقيش كامل للفوق باش تقدر تنحيها. تلصقيها بياض البيض. وهذيك اللي لصقناها نديروها في هكذا. نديروها هكذا ما نديروهاش للفوق نديروها للتحت في الصينيه. نزيد معاكم حبه واحده اخرى تفهموا اكثر. دوكا شوفوا راني ندير هكذا من تحت. نغلقها هكذا. نغلقها من تحت. ومن بعد نبدا ندير في الشرائط كما راكم تشوفوا هكذا. وتكون ما تلحقوش حتى لافان الاخير باش تقدروا تنحيهم كي يطيبوا. يعني سي بون. دوكا ندير بياض البيض. والجهه اللي غلقناها هي اللي نديروها من تحت في الصينيه. ديروهم في الصينيه تدهنوهم بصفار البيض. وديروا لهم حبه الحلاوه ولا واش راكم حابين من الفوق. وطيبوهم ديريكت. ما تخلوهمش البنات يعاودوا يخمروا ديريكت طيبوهم.
هاي ليك درت انا خلطت بين حبة حلاوة وشنو والدجلان، درت لهم كامل هكذا من الفوق. صفار البيض درت له ملعقة قهوة باش نحي لي الزنقة تاع الحليب، عفوا الزنقة تاع البيض. وهنايا عندي كاس حليب، درت له حوالي هكذا واحد 5 قطع تاع جبن، ودرت له نص ملعقة مايزينا، ملعقة ماشي معمرة مايزينا، ودرته فوق النار حتى ولا خثر لي الخليط. هذاك هو اللي هاي حوالي نص ملعقة مايزينا، ومن بعد درته فوق النار حتى عقد لي باش نحيته. وهذاك الفرماج تلقاوه ذاب، وكان نحيته هكذا من فوق الفرن، ومن بعد هو يزيد يعقد البنات. هاهم ليك بعد ما طابوا، شوفوا تنحوهم فاسيلمون هكذا من الفوق، تنحوهم فاسيلمون كيما راكم تشوفوا، ديروا هكذا نحوهم، خرجوا فارغين من الداخل، خرجوا روعة. تكون عليكم كيفاش خرجوا من الداخل، نحيتهم بسهولة. هكذا ديروا ونحوهم. هاوليك البنات، شفتوا لي كيفاش خرجوا فارغين. دوكا هذه كريمه الجبن مع عندي اللحم المفروم. اللحم المفروم قليته في الملح فلفل اسود وسكنجبير، ومن بعد درتو مع هذيك كريمه الجبن. تقدروا ديروا الدجاج، طيبوا الدجاج ديالكم، تكون عندكم قطعه من السردة، طيبوها ومن بعد تطحنوها وتخلطوها مع كريمه الجبن. تقدروا ديروا كريمه الجبن وحدها كيما تحبوا. انا كان عندي اللحم مفروم، ما كاش عندي دجاج، درتها باللحم المفروم. ولازم تخلطوه مع كريمه الجبن وتبداو تعمروا فيه هكذا بالملعقه تكون صغيره، ومن بعد تجوزوه في الشيدار باش يعطيكم هذاك الديكور. هاهم ليك الحبات كيفاش خرجوا روعه البنات. من في البنه ديالهم بزاف بنات. استعنت بهذه الملعقه الصغيره باش تعمرهم لي حتى لتحت، ومن بعد زدت لهم الشيدار من الفوق. هاهم ليك البنات، خرجوا روعه البنات، بزاف بنان. ولادي بزاف يحبوهم ويعجبوهم، باسكو العجينه تخرج خفيفه، تخرج بنينه، ميم هما يخرجوا روعه البنات. والسلام عليكم وصحه فطوركم.